قلبي. اي حاجة قلتها كنقولها من قلبي. وبنادم كاين غير اللي كيحفر لك، كتلقى واحد ناعس معاك في الفراش كياكل معاك وهو كيحفر لك القبر ديالك بيدو. انا عييت، انا ما ديك البلاصة ماشي بلاصتي، ديك البلاصة ديال الكفار. شتي الكافر تما وكيحن فيك، كافر وكيعاونك، كافر الا شاف عندك شي مشكل وكيجي يعاونك. وحنايا الناس مع بعضياتنا، مغربي مسلم فحالك فحالو ما كيرحمكش، ما كاين غير اللي كيستغل فيك، غير كتبان لهم شيماء غير الشهرة، ما كاين لا حنين لا رحيم لا حتى شي حاجة. صافي توحشت ماما، نرجع لعندها، هي اللي غتحن فيا، هي اللي غترحمني، لا على مصلحة لا على نفاق لا على فلوس لا حتى شي حاجة، فهمتوني؟ صافي ما بقى خصني والو، اوروبا خليتها لكم والله. قلبي عامر وكنبغي نهضر ونخرج ما في قلبي، ولكن ما كنعرفش، ما عارفاش مالي، ما كنعسش، ما كناكلش، ما وفي ربي كيسر لك الامور، ربي كيفتح لك بيبان. مع حركت، مع تشهرت، مع الناس بداو كيعرفوني، كيجوني اشهارات وانا غير جالسة. اوروبا مني مشيت ما خدمتش، ما واقفة على حتى شي واحد. الوالدين ديالي كانوا كيحلموا بشي حوايج لدرجة وليت كنحقق لهم. ما كنقول لكم شي هيدا باش نبان عليكم ولا لا، باش نبين لكم باللي انا ما ناقصنيش فلوس الدنيا ولا هذا الشيء كامل اللي كاين. انا باغا غير راحتي، انا باغا غير النفسية ديالي تحسن، ما باغا والو. من نهار طلعت وانا في العذاب. شفتوا هاد العام هادي اللي دوزت دابا انايا في اسبانيا، اقسم بالله لا خرجت مني قطعه بقطعه. كل نهار كنتقادى، مبقاش عندي قد ما صبرت قد ما صافي والله. وانتم الناس اللي كتفرجوا فيا، اللي باغي يحرق الله يسهل عليكم، طلعوا لاوروبا فيها ما يدار، ما تفقدوش الامل، كلشي كاين هنايا. اوروبا جنة كما كتقولوا، اوروبا جنة غتصوفي فيها حياتك والوالدين ديالك وكلشي. اما انا صافي الرحلة ديالي سالات هنايا، ما بقى خصني والو، خصني نهبط بحالي عند ماما. عملت جميع المحاولات، عييت نصبر في راسي ولا ندمت، ما غتنفعني لا ندامه لا حتى شي حاجة، ولكن ما عارفاش واش مرض هذا اللي فيا، واش ما عارفاش، فهمتوا؟ اقسم بالله ما كنقول لكم هيدا باش نبقى فيكم، ما عندي علاش نبقى فيكم، ما خصني حتى شي واحد يعاونني، كلشي كيصوني عليا، كلشي باغي يعاون الناس هنايا في البوليس، كلشي باغي يعاون. انا ما خصني والو، ما خصني والو، ما خصني حتى شي حاجة من شي واحد. الله يرحم لكم الوالدين، صافي اتعاونني يعطيني غير اتساع، الله يرحم لكم الوالدين، ما خصني حتى شي مساعدة مع حتى شي واحد. انا لا باقا هنايا في سبته غير على المشكل اللي عندي وهيداك وغنخرج بحالي. انا كنتمنى ما تكونش عندي غير شي حاجة اللي كبيرة، حيت انا.